من الصبح نقوم ونحضر له، من الصبح نقوم نحضر من قمر الدنيا وبلحانتي، من قمر الدنيا وبلحانتي، والمغرب للمدفع واقفين. السلام عليكم، كل سنة وانتم طيبين. اللهم بلغنا رمضان جميعا يا رب، لا فاقدين ولا مفقودين. النهاردة هنعمل مع بعض أول فيديو لتفريزات رمضان. هنفرز مع بعض شوية كده خضار حلوين هتنفعنا كتير في الشهر الكريم أو باقي الأيام العادية. خضار الشتاء مفيش أحلى منه. تفريزات هتسهل علينا وقفة المطبخ، وكمان هتوفر معانا في الوقت والمجهود. يلا نبدأ بسم الله. هنبدأ مع بعض أول حاجة بتفريز الطماطم. دول 5 كيلو من الطماطم أنا جبتهم لأني عندي في الفريزر، فده مجرد تكملة. ودايما أول بأول لما بلاقي الطماطم سعرها حلو بجيب شوية وبفرزهم. احنا هنعمل الطماطم اللي هتنفع معاكي في اي خضار، اي مكرونة، محشي، يعني اي اكلة بتستخدميها يوميا بالطماطم. اول حاجة عشان تنقي الطماطم بتاعة التفريز، مش هنقيها اللي هي الناشفة جدا بتاعة السلطة، لا احنا هنقيها الحمرة الطرية شوية علشان كمان تبقى معاكي مسكرة. هغسلها كويس جدا جدا بالمية والخل تحت المية الجارية، وبعد كده هبدأ طبعا اشيل العنقود بتاعها اللي فوق وهقطعها 4 تربع. طب ليه بقطعها 4 تربع؟ علشان خاطر تسهل معايا تسوية الطماطم. هرفعها على النار على نار عالية شوية مع ربع كوباية من المية، وهسيبها بقى لحد ما تنزل كل المية بتاعتها. هنسيب بقى الطماطم بتاعتنا على النار تنزل المية بتاعتها براحتها وتستوي براحتها، ونستغل الوقت نفرز حاجة تانية من الخضار. البسلة، وجمال البسلة بقى في الشتاء، بشوف ناس كتيرة بتعمل البسلة بطرق كتيرة جدا ومختلفة. خدي بقى تخزين البسلة بالطريقة دي وانتي مغمضة عينيكي. بفرزها سنين بالطريقة دي وبتطلع معايا زي الفل كأنك لسه جايباها طازة. 1 كيلو من البسلة المفصصة أحلى بكتير ما تجيبيها بقشرها. المفصصة هتديكي كمية حلوة وبسعر أقل ما تجيبيها بالقشر بتاعها وتقعدي تفصصي فيها. أنا جبت 1 كيلو بس لأني كان عندي برضو في الفريزر، فاستكفيت ان انا اكمل الكمية اللي انا محتاجاها وتقعد معايا ب1 كيلو من البسلة. ومادام معانا بسلة يبقى اكيد لازم يبقى معانا جزر. شايفين المقشرة القمر دي؟ انا بحبها جدا، بتنجزني في المطبخ في حاجات كتيرة جدا. هتلاقيها عند اي حد بتاع ادوات منزلية بتتباع ب10 جنيه. فيها كذا سلاح. بصي مش هتستغني عنها خالص، هتبقى ايدك واسنانك في المطبخ زي ما بيقولوا. كمان لما بتيجي تقشري بيها اي خضار زي مثلا الجزر مش بتهدر معايا الخضار بتاعي في التقشير زي ما انتوا شايفين كده، بتطلع الطبقة رقيقة جدا بتاعة التقشير، ودي حاجة حلوة. انا هنا بقى معايا 1 كيلو من الجزر بدأت اقشره. ورجعنا تاني بقى للطماطم علشان خاطر نشوف كده بدأت تنزل المية بتاعتها كده تمام. اغطي الحله بتاعتي واسيبها على نار متوسطه تستوي براحتها خالص. لحد دلوقتي ما ضفتش للطماطم اي حاجه خالص غير ربع كوبايه من الميه، ربع كوبايه بس، لان زي ما انتوا شايفين هي بتنزل الميه بتاعتها فبتبقى تمام. هرجع تاني بقى للجزر بعد ما غسلته تحت ميه جاريه كده، غسلناه كويس جدا وصفيناه. وزي ما قلت لكم كميه الجزر اللي معايا هي 1 كيلو. هستغل الجزر بقى في كذا تقطيعه. اول حاجه هقطع للبسله على قد كيلو البسلة هقطع جزرتين على كيلو البسلة. انا بالنسبة لي كمية الجزر دي مناسبة جدا جدا. طبعا الكمية بقى بتاعت الجزر على البسلة زي ما تحبي، يعني ده اختياري. بتحبي الجزر كتير شوية، بتحبيه قليل شوية عن البسلة، ما بتحبيهوش خالص للبسلة، طبعا ده اختياري وزي ما تحبي. وطبعا مادام هتقطعيه للبسلة حاولي تقطعيه مكعبات رفيعة علشان خاطر ما ياخدش وقت في التسوية. هضيف بقى الجزر اللي قطعناه مكعبات رفيعة للبسلة. انا لقيت الكمية كتيرة فخدت المقدار المناسب للجزر على البسلة. والجزر اللي بقى ده هفرزه لوحده، بينفع يا جماعة في حاجات كتيرة جدا. ينفع في طاجن تورلي، هينفع معايا في شوربة الخضار، هينفع معايا ان انا احطه وانا بسلق اي طيور، بيسكر الشوربة وبيديها طعم حلو جدا.
انا كده معايا كيلو البسلة بالجزر جاهز. هقسمه على مرتين. طبعا التقسيمة دي على حسب عدد افراد الاسرة. في تبارك الله اسر ممكن تستخدم كيلو البسلة كامل، لكن انا اقسمه على مرتين. هيبقى الكمية بتاعتي لكل طبخة كويسة جدا ومناسبة. طبعا مش لازم نفرز الحاجة بتاعتنا، الخضار بتاعنا في علب. لا، ممكن تجيبي اكياس التلاجة من عند اي حد بتاع بلاستيكات، وهتقولي له انا عايزة اكياس التلاجة بتاعت التخزين، تقدري تستخدميها. وطبعا في منها مقاسات كتيرة. هاتي ب10 جنيه وب10 جنيه مقاس وسط، مع ب10 جنيه مقاس كبير، وخليهم عندك دايما. وكل ما تحتاجي ان انت تفرزي حاجة هيبقوا جاهزين، مش لازم العلب خالص. انا عندي هنا بقى ايه، ده بقية الجزر اللي احنا قطعناه مع بعض مكعبات رفيعة. هشيله لوحده زي ما قلت لكم، هينفع فيه اكلات كتيرة جدا. نرجع بقى للطماطم ونشوف بقى بعد ما استوت كده وبقت معايا زي الفل، وخدت وقتها الكافي في التسوية. وزي ما انتوا شايفين بقى بقت طرية جدا، والقشرة مفصولة عن لحمة الطماطم زي ما انتوا شايفين. احنا عقبال ما هي كانت بتستوي على النار، جهزنا البسلة وجهزنا الجزر. هبدأ بقى اجهزها علشان هرفعها على النار تاني. هضربها طبعا بالهاند بلندر لو عندك هاند بلندر، ولو ما عندكيش في الخلاط. بس لو انت هتضربيها في دورق الخلاط لازم تستني لما تهدى خالص، علشان خاطر الدورق ما يبص لا قدر الله. اما بقى لو بالهاند بلندر مفيش مشكلة، هنضربها وهي سخنة كده كويس جدا جدا بالهاند بلندر بتاعنا. لازم تضربيها وتنعميها حلو جدا. زي ما انتوا شايفين بقى بدأت تنعم معايا وبقت زي الفل. هبدأ بقى الخطوة التانية، والخطوة دي مهمة جدا يا جماعة. لازم تصفيها. هجيب المصفى بتاعتي، لازم المصفى تكون ضيقة علشان خاطر ما تنزلش معايا اي قشر او بذور من الطماطم وانا بصفيها. هبدأ بقى اصفي الطماطم بتاعتي كويس جدا جدا. وزي ما انتوا شايفين بقى، يعني اللون بتاع الطماطم والقوام روعة. من الحاجات اللي لازم تكوني مفرزاها ودايما عندك في الفريزر الطماطم، هتنجز معاكي في اي اكلة هتعمليها. هبدأ بقى اضيف معلقة كبيرة من السكر، ومعلقة كبيرة من الملح، ومعلقة كبيرة من البابريكا. ده بالنسبة لكمية الطماطم بتاعتي 5 كيلو. لو هتضاعفي كمية الطماطم بتاعتك هتضاعفي الملح والسكر والبابريكا. طبعا السكر ضروري جدا، مادة حافظة وبيقلل من نسبة الحموضة اللي موجودة في الطماطم. بعد ما حطينا معلقة من الملح، معلقة من السكر، معلقة من البابريكا، هرفعها على النار تاني. ليه؟ علشان اتخلص من اي مية زيادة موجودة فيها، عشان عايزة كده الطماطم بتاعتي تبقى صلصة مركزة، قوامها هيكون مظبوط، يعني تبقى جاهزة لكل أكلة هعملها. سيبها كتير على النار، بمجرد ما هتغلي معايا غلوتين وهشوف ان القوام اللي انا عايزاه للطماطم مناسب، هقفل على طول على النار واسيبها بقى تهدى خالص. لازم اسيب الطماطم بتاعتي تبرد خالص خالص، ما ينفعش افرزها وهي حتى دافية، لا سيبيها براحتها خالص تبرد. وبعد كده هبدأ أخزنها لحد بقى ما الطماطم بتاعتنا تبرد. تعالوا نشوف هنفرز ايه تاني. الكوسة، لقيت الكوسة حلوة جدا والكيلو ب10 جنيه، فجبت كيلو. هعمل منه الكيلو دوت كذا حاجة. انا طبعا بحب الخضار الشتوي جدا. الخضار الشتوي مفيش احلى منه بجد، بيبقى مسكر ومعسل. حتى لو الكوسة موجودة طول السنة والجزر، لكن طبعا خضار الشتاء بيبقى مسكر. الكيلو من الكوسة دوت بدأت بقى انضفه طبعا واشيل العنقود من فوق ومن تحت، مش هقشرها. وهغسلها كويس جدا جدا تحت المية الجارية بمية بخل، وبعد كده هصفيها زي ما انتوا شايفين. هستخدم بقى مع كيلو الكوسة جزرتين، وزي ما قلت لكم انا هعمل اكتر من نوع بكيلو الكوسة، يعني هفرز اكتر من خضار بكيلو الكوسة الواحد ده. اول حاجة القطاعة دي قمر قوي، انا بحبها، كنت جايباها في حدود برضو 10-15 جنيه. بستخدمها لتقطيع الخضار كده، بيدي شكل حلو، وكمان المخللات. قطعت بقى جزء من الكوسة، وكمان هقطع جزرتين مع الكوسة حلقات بنفس التقطيعة بتاعت الكوسة بالظبط. الحلقات بتاعتي ما تبقاش سميكة، تبقى متوسطة. وده كده الكوسة مع الجزر الحلقات هتبقى للتورلي. هعمل اوراق مع الكوسة والجزر مع البطاطس، فجاهز عندي الكوسة والجزر. النوع التاني
قطعت كمية من الكوسة على جزراية مكعبات، وحطيت عليها معلقة كبيرة كده من البسلة. دي كده هتكون عندي جاهزة شوربة خضار. طب ليه ما حطيتش بطاطس؟ البطاطس لما بتتحط من غير ما تتسلق هتسود معاكي، فلما هاجي استخدمها كشوربة خضار هحط البطاطس بتاعتي، هقشر بطاطاية وهقطعها واضيفها للكوسة والبسلة والجزر. طبعا بقى شوربة الخضار ما تحلاش الا بالكرفس، فجبت حزمة من الكرفس غسلتها كويس جدا وصفيتها وقطعتها ناعم وضفتها لشوربة الخضار. انا كده عندي شوربة خضار كاملة. طبعا لو حابة بقى تضيفي لشوربة الخضار بتاعتك فاصوليا، هتجيبي كمية صغيرة من الفاصوليا او على حسب ما بتحبي، وهتغسليها وتقطعيها وتضيفيها مع شوربة الخضار. كمان بقى الجزء اللي باقي من الكوسة هقطعه حلقات وهسيبها زي ما هي كده من غير اي اضافات لاي خضار معاها، استخدمها كطبخة لوحدها. يعني اي حاجة بنفرزها بتنفع جدا. كمان بقى معايا الطماطم زي ما انتوا شايفين بقى بردت خالص خالص، زي ما قلت لكم لازم الطماطم بتاعتي تبقى باردة. جبت بقى اكياس التخزين المقاس المناسب، بحط الكيس بقى في اي اناء كده غويط علشان يسهل عليا عملية التعبئة. انا عارفة المقدار المناسب اللي بستخدمه للمكرونة وكذلك للطبيخ، فباخد كمية الطماطم اللي انا عايزاها. طبعا دي بقى اختيارية زي ما انت عايزة، يعني تقدري انت بقى تظبطي الاكياس بتاعة الطماطم على كل اكلة وكل طبخة هتعمليها بحيث تطلعي فتبقي عارفة ان ده المقدار المناسب. زي ما انتوا شايفين الطماطم معايا القوام تحفة، اللون. انا عايزه اقول لكم ان الكاميرا مفتحه لون الطماطم بتاعتي، الطماطم حمرة جدا جدا جدا، بس الاضاءه هي اللي مفتحه اللون. بعد بقى ما بعبي كل كيس بربط الكيس كويس جدا كده، وبظبط بقى الكمية بتاعتي كلها. زي ما انتوا شايفين ال5 كيلو عملوا معايا حوالي 6 أكياس. حلو جدا. ودي بقى كانت تفريزات النهاردة. كل الكمية اللي انتوا شايفينها دي هي كيلو من البسلة، كيلو من الجزر، كيلو من الكوسة، 5 كيلو من الطماطم. عملنا اكتر من صنف هيريحنا جدا طول شهر رمضان. زي ما شفتم احنا ما سلقناش اي حاجة من الخضار. موضوع السلق ده يا جماعة موضوع مش صحي بالمرة، كلام خبراء التغذية. ما ينفعش ان انتي تسلقي الخضار او تنزليه في ميه سخنه وبعد كده تطلعيه تبرديه وبعد كده تفرزيه وبعد كده تطلعيه تاني علشان تستخدميه. احنا كده فقدنا كل القيمه الغذائيه اللي موجوده عندنا في الخضار. دي في تفريزات الخضار انا معتمداها من سنين، والخضار بيطلع معايا زي الفل كأني لسه شارياه بالظبط. وحطي لايك بقى لو لسه ما حطيتيش لايك. وكل سنه وانتوا طيبين، اللهم بلغنا رمضان في احسن صحه وفي احسن حال جميعا. استنوني في فيديو جديد ووصفة جديدة، واسيبكم في حفظ الله ورعايته.